معلومة واحدة هنا قد تختصر عليك سنوات من التجربة. هل انكسرت قاعدة المكنسة حيث يثبت العصا؟ اقطع الجزء المكسور أولا، ثم خذ عبوة بلاستيكية فارغة واقطعها من النصف. استخدم الجزء العلوي منها وادخل العصا بداخله. سخن الغلاف البلاستيكي بولاعة حتى يلتصق بالعصا. ثبت كل شيء بمسمار صغير. والآن المكنسة صارت كأنها جديدة تماما. هل تعلم أنه يمكنك تثبيت غطاء العبوة في قاعدة المكنسة؟ بهذه الطريقة يمكنك إدخال الجزء العلوي بسهولة وتعيد المكنسة للعمل دون أي كلفة. ما تنساش تصلي على النبي وتعمل لايك واشتراك.